جماليات اللغة، يحب البلاغة للغة، يحب في أشياء كثير جميلة باللغة. ونثمن عاليا أن نستضيف في بلدنا شفا عمرو هذا اللقاء الذي فعلا نثمنه عاليا، انطلاقا من أنه ليس فقط واجب إنما جزء من عرفان بالجميل لإنسان كالدكتورة روضة طيب الله ثراها، ولجمعية نثمن دورها عاليا لمجتمعنا وشعبنا كجمعية الثقافة العربية. فالأخوات والإخوة الحضور، مع حفظ الألقاب للجميع، أقول إحنا ما زلنا في خطواتنا الأولى مع إدارة البلدية الحالية. وعندما حدثني زميلي وأخي رئيس قسم الثقافة والفنون في البلدية الأخ أبو هاني مراد حداد، كان جوابي كما تقدمت في البداية وقلت ليس فقط لا مانع، بل بالعكس نشكركم على اختياركم لهذا اللقاء أن يكون هنا في شفا عمرو. الثقافة بالنسبة لنا هي الحياة، ولا يمكن لشعب أن يفكر ليس فقط في الارتقاء إنما في الحفاظ على حياته حقا حياة دون أن يصون جذور ثقافته التي بدونها لا يمكن أن يصبو إلى أي قمة. الدكتورة روضة كانت كاسمها الذي حملت، وهذا من معرفة سابقة لي ومن خلال زملاء وأصدقاء، كانت فعلا روضة من رياض العطاء. وبهذه المناسبة بحيي اللي اختاروا طبعا الإخوة اللي اختاروا العنوان الحياة عطاء. روضة من رياض العطاء، حيث كانت معطاءة لمجتمعها وشعبها، وما أحوجنا اليوم وما كنا أحوج مثل اليوم إلى مثل هذه الخامات والطاقات والجمعيات والمؤسسات والشخصيات الفاعلة حقا لتتقدم بشيء من دور نعتبره أقل واجب علينا، كل لبلده وكلنا لشعبنا ومجتمعنا. فالحياة اللي هي عطاء زي ما عرفوها مشكورين، الحياة لا تقاس ولا بتعداد السنين، تقاس ونغنيها بالعطاء زخما وكما وجودة، حيث الكيف والأداء والتميز والإبداع. والأصوات الصادقة باقية معنا رمزا للعطاء والنضال من أجل اللغة والهوية والاستقلالية الثقافية، والحاضرة فينا في صميم كياننا العاطفي نحن من عشنا معها ورافقناها وأحببناها وتأثرنا بها وبشخصيتها الآسرة والحاضرة والمحفزة. قد يكون السؤال الذي رافقنا في خضم مواجهتنا لوجع الغياب وهول الفقدان خلال أيام العام الذي تركنا: كيف نبقيها معا؟ كيف نبقيها في وعينا قريبة منا؟ كيف نحفظ رسالتها؟ كيف نعلق صورتها على وعي شعب خصصت جل حياتها تكد وتعمل من أجل هويته وثقافته وكرامته الوطنية وحقوقه؟ وكان جوابنا حاسما مثلها، بأن نعمل ونعمل ونعمل، بأن نكمل المسيرة التي بدأت، بأن نحقق الأحلام التي بها حلمت، بأن نكون ما أرادتنا دائما أن نكون، بأن نصون ما علينا أن نصون. منا أعز الناس وأقربهم لروحي وكياني. لم تكن روضة ابنة خالة، كانت أكثر من أخت. لم تكن روضة رفيقة درب عشرات السنوات وحسب،
كانت شريكة في تفاصيل الطريق ومسالكها وعثراتها وعتماتها. روضة كانت تملأ حياتنا وتشغلها لتكون جزءا من كل التفاصيل. هي التي تلجأ إليها عندما تتلبد المشاكل والتحديات، وهي من تستدعيها لتكون معك في كل لحظات الفرح. هي التي مجرد وجودها في حيزك يعطيك الشعور بالأمان، بأنك تبحر في مياه هادئة، ذاك أنها مرساتك كلما احتجت أن تتقي بها من عواصف الحياة. روضة ذهبت فلم تعد حيفا ذاتها ولا الناصرة، لم تعد تتلهف الوصول إليهما لتعرج عليها لفنجان قهوة وأنت تعلم أنك لن تفلت قط به، وإنما سيسبقه وسيتلوه كل ما تجبرك عليه وتطيعها صاغرا، حيث أنك تعرف أن الاستسلام لكرمها الطاغي هو الخيار الوحيد. ذهبت روضة فانتزع منا كل ذلك وانثال في داخلنا فراغ كبير كبير. هل نهرب من هذا الفراغ الذي خلفه موت الحبيب لتفاصيل الحياة وما بوسعها سوى أن تكون ملهاة للروح يتكئ عليها العقل ليبرر لنفسه معنى الغياب؟ هل في تهافتنا للاستئثار بكل أسباب المضي في العادي ما يحمل السلوى في نوع من تغافل الوعي في اللاوعي بانتظار يقظة تبقينا نسير بتوازن هش على حافة العمر؟ هل في الفراق لحظات للحساب عما عملنا وما لم نعمل، عن أخطائنا الفردية والمشتركة؟ هل نعيد حساباتنا بلوعة عما لم يعد باستطاعتنا إصلاحه للأبد، وبغير لوعة عما قد يغير الفراق فينا ليجعلنا أحسن قليلا؟ أيها الشباب، لقد حالفنا الحظ جميعا بأن علاقة ما جمعتنا بهذه الإنسانة الكبيرة. قد يتفاوت عمر وعمق واتساع العلاقة بين أي واحد منكم وبينه، ولكن هنالك شعاعا واحدا أشد ضوءا من شعاع الشمس ميز هذه العلاقة مهما كانت طبيعتها، شعاعا من الصدق المتقد والمحبة الطاغية، وهذان بوسعهما جعل أي علاقة إنسانية مهما طال أو قصر عمرها اتسع أو ضاق مداها علاقة خاصة متميزة تدوم في الذاكرة وتؤثر في الإنسان. وبين الصدق والمحبة تنام المغفرة، فكانت روضة تتحمل إساءاتنا وإساءات القدر، وإن غضبت أحيانا لا يدوم غضبها لدقائق أو سويعات لتعود البسمة والضحكة المعهودة سيدة لكل موقف. سأحدثكم عن روضة الناشطة السياسية والحزبية. يذهب الحب معهم عندما يرحل الذين نجلهم، لا يرحل الإجلال معهم. نحبهم فحبهم وإجلالهم باقيان معنا. هذا الكلام نردده كلما تحدثنا عن فقيدتنا الغائبة الحاضرة روضة بشار عطلة. لم تكن ملكا لذاتها، كانت ملكا لمجتمعها. لسنا من الجاحدين لنتناسى فضل من خدموا الحياة وساهموا في جعلها حياة عمل لا يشوبه كلل. نستذكرها ونستحضر حياتها، نقف مع مواقفها. لقد بذلت ما استطاعت
لمجتمعها وأعطت الكثير الغزير الوفير. لقد مشت على وخزات الشوك والإبر معتمرة محبة شعبها، مباركة خطوات أخيها عزمي الذي حفر اسمه عميقا في وجداننا القومي، وآثر أن يأكل الحسرة آملا أن يورث أبناءنا وأحفادنا عناقيد العنب، عنب العزة والكرامة الوطنية، لتكون هذه مرجعية تحتذى للحاضر والقادم من أجيالنا. لا شيء في الدنيا استمالها كما استمالها حب شباب أمتها، فكرست وقتها لشحذهم بالهمم ودعمهم ماديا ومعنويا، حافظين للغتهم وصائلين لجذورهم وتاريخهم. أقول هذا الكلام متذكرا المساقات اللغوية التي رعتها في المؤسسة، إضافة إلى اصطحاب أجيالنا الشابة في زيارات مبرمجة لعناق تراب الوطن من خلال التعرف على قرانا المهجرة وإنشاد مزامير العودة فوق أطلالها. لقد اعتمدت روضة واقعا حياتيا قائما على الوفاء للأصول والجذور، وعرفت جيدا أن غياب هذا الوفاء سيكون خيانة من خلالها نقدم خدمة لأعداء الوطن. ما أحوجنا في هذا الزمن الخريفي الرديء إلى أمثال روضة التي أبت أن تترجل عن حصان امتطته مع أخي الياس ليدق بسنابكه من يسعى إلى تغييب لساننا العربي عن ألسنتنا. ما أحوجنا في عهد تكريس تشريع القومية اليهودية التي أنتجها وأخرجها عتاة اليمين المتطرف، مستهدفين محونا وترحيلنا إرثا ولغة. ما أحوجنا إلى صوتها، صوت روضة مجلجلا في أروقة تنظيماتنا المدنية والسياسية، لتترسخ في يافعينا قيم حب الوطن وقيم وطاد الوطن. هاجسها اللغة والهوية، سكنتها هواجس تعلم الأطفال والشباب لعربية سليمة لغة وهوية، فخططت لمشروع من 3 مراحل لتشهد منه مرحلتين وتسكن مرحلته الثالثة بكل خطوة. خلال الأعوام ال5 الماضية نفذت جمعية الثقافة العربية بدعم من مؤسسة التعاون مشروعين تربويين لرصد الأخطاء اللغوية والتشويه المضامني والهويتي في كتب التدريس التي تفرضها مناهج وزارة المعارف الإسرائيلية على المدارس العربية في مناطق 48. المشروع الأول تعلموا العربية وعلموها الناس للمرحلة الابتدائية، والثاني مشروع المناهج والهوية بمرحلتيه الإعدادية والثانوية. وقد كان لي شرف تركيز المشروع الأول والمرحلة الثانية من هذا المشروع الذي نختتمه اليوم. من خلال أبحاث المشروعين والتي رصدت بدقة هذه الكتب من الطفولة المبكرة وحتى الصفوف الثامنة وجود آلاف الأخطاء فيها، وتجذر السياسة المقصودة والممنهجة لتشويه الهوية الثقافية الوطنية من خلال مضامين الكتب. وكشف مشروع تعلم العربية وعلموها الناس عن الخلل البنيوي في مسار تصديق الكتب المعدة للمدارس العربية. نظمت الجمعية من خلال هذا المشروع وبمعملها المؤسساتي حملات مرافعة وضغط إعلامية وجماهيرية مؤثرة للتوعية حول مخاطر هذا الواقع، ومن أجل تغييره أحدثت أثراً في أصعدة عدة. فعلى صعيد الوزارة أفقدت الأبحاث الثقة بكتب الوزارة والقائمين عليها، واضطرتها إلى إلغاء كتب مقررة وسحبها من الأسواق
والاعتراف بمصداقية أبحاث الجمعية ونقدها، خاصة في مجال اللغة العربية، والاستعداد لتغيير مسار تصديق الكتب، وذلك على أثر معايير تصديق الكتب التي وضعها الدكتور الياس عطلة في المرحلة الثانية من المشروع. من خلال هذا العرض نقدم تحية للدكتورة روضة بشارة عطلة، للإنسانة التي تركت أثراً كبيراً على شعبنا وثقافتنا، وهذه الأغاني هي أقل ما يمكن أن نقدمه للإنسانة الباقية معنا والحاضرة فينا. تكبر فمهما يكن من جفاك ستبقى بعيني ولحمي، يداك خبايا